وديش هذا؟ Tisane inspecteur، tisane فيها كل شيء، فيها شوية مردقوش، شوية فجيله، شوية زعتر، شوية نعناع، شوية مروصبر، فيها شوية حشيش مقطفه، في العكري. هاو سكسو، هاو اللي ما عنده شهاد صافي يكتب هكذا ولا لا؟ لا. ايه هكذا هكذا. عمرك تلعب وحدك. تو لو كان نقصك نقصك من نيفك. كراهي غادي يا بابا كراهي. ما تزعفش روحك سي الطاهر الا حبيت تبرا بالخف. اجيبي وليدك ينرفيني وتقولي لي ما تزعفش. ازعف هاو تخشش هاو زعف. راكي تشوفي فيه كيفاه. هيا خرج علينا انت تلعب برا. هيا خاف اخرج. طيب لك شوية بون سي الطاهر. لازمك راه خويا. ايه واش حبيت طيب لك؟ حبيت ناكل ال côtelette مشوي والبيفتيك بالبطاطا مكليه. حبيت ناكل شوية تاع الطعام. اخي كيما كلينا الطعام يا inspecteur. Bon نحي الطعام وديري لي الكبته مكليه. شوية خير يا. لا نحبها مكليه انا تاني. هما لا ريح سي الطاهر، ربي يجيب لك الشفا. الشي اللي كتمنى فيه تاكله في ال restaurant. هيا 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 يا ودي ما تاخذوش عليه، سامحونا يطلع عليكم الخير، سامحونا. وشنو هذا هبلت يا inspecteur؟ الناس جاو يطلعوا علينا وانت بديت تشرط عليهم، لا بزاف. OK جاو يطلعوا عليا كاش ما جابوا معاهم. انا كي نطلع على واحد toujours ندي له حاجة. وانتوما جاو بيديهم فارغين وما زلت تحل في فمك. وانت عند بالك بصح راك مريض.